النهارده هقول لكم ايه الادوات اللي محتاجينها في البيت عشان تتمرنوا تمرينات خطيره وتعملوا الشيب اللي نفسكم فيه ومن غير ما تدفعوا اللي وراكم واللي قدامكم. ازيكم، انا عمر الجبلي ودلوقتي هوريكم مثال حي على كده وهو اوضتي. هنا موجود كل الحاجات اللي استخدمتها عشان ابني جسمي، وزي ما انتم شايفين دي اوضه عاديه مش عامل جيم واجهزه في البيت. هقول لكم على كل اداه هنحتاجها وايه البديل ليها اللي هيديكم نفس النتيجه وبتكلفه اقل. كمان على الشانل بتاعتي هتلاقوا فيديوهات كتير تعلمكم ازاي تقدروا تستعملوا الادوات دي وتبنوا جسمكم. قبل ما نبدا نتكلم عن الادوات اللي انت محتاجها لازم تعرف ان اهم اداه هو ده. لازم تبقى مقتنع ان بامكانيات بسيطه تقدر تبني جسم حلو وقوي جدا، وان الموضوع مش معتمد على اشتراك جيم غالي او اجهزه مش موجوده عندك ومش متوفره بسهوله. وده مش كلام، ده حقيقي 100%، وفي امثله كتير على كده وانا واحد منهم. انا بنيت جسمي بتمرينات بوزن الجسم بس، وبعد ما بقيت مقتنع يلا بينا اوريك اول اداه وهي العقله. العقله مهمه جدا لتقويه عضلات الظهر والجزء العلوي من الجسم عموما، وفي كذا نوع منها. اول نوع هو عقله الحيطه، ومميزاتها انها بتديك مساحه تتمرن تمرينات مختلفه. بتقدر مثلا تتمرن على الماسل اب وتمرينات كتير غيرها، وعيبها انها بتاخد مساحه شويه وبتغير شكل الحيطه. بالنسبه لي ده مش عامل لي مشكله، لكن لو ده هيعمل لك مشكله فهنروح للحل التاني. الحل التاني هو عقله الباب، ومميزاتها انها مش بتاخد مساحه ومش بتغير شكل المكان. تقدر تركبها في اخر الباب من فوق ومش هتحس بيها، وتقدر تغير ارتفاعها وتعمل عليها تمارين كتير جدا، وارخص بكتير من العقله التانيه. عيوبها انها مش بتديك مساحه تتمرن كل التمرينات باريحيه، يعني مثلا مش هتعرف تعمل عليها ماسل اب. تاني عيب انها ممكن تقع بيك، وده مش عيب قوي لان لو ربطتها جامد اثناء ما انت بتتمرن ومسكتها من الناحيه اللي بتربط عمرها ما هتتفك. النوعين دول من العقله ممتازين، اختار الانسب ليك. تاني اداه وهي المتوازي. المتوازي بنستعمله في ان احنا نمرن عضلات الصدر، الكتف، الترايسبس والبطن وتمرينات تانية كتير، فهو ده ممتازه جدا ان انت تضيفها للاوضه بتاعتك او مكان التمرين بتاعك في البيت. ممكن المتوازي بتاعك يكون متوازي منزلي، ومميزاته انه متنقل مش بياخد مساحه، تقدر تتمرن بيه وتركنه على جنب او تشيله تحت السرير او جوه دولاب. والحاجه اللي ممكن تبقى عيب لبعض الناس هو انه مكلف شويه مقارنه بالاختيار التاني، وهو انك تستعمل كرسيين قد بعض. هتحط الكرسيين جنب بعض بوسع مستوى كتفك وتقدر تتمرن عليهم تمرينات مختلفه. ميزه الاختيار ده انه مش مكلف ومش بياخد مساحه لانه اصلا جزء من البيت. العيب انه ممكن يتهز منك في بعض الاوقات وده مش هيحسسك بالامان. تالت اداه وهي حلق الجمباز او التي ار اكس، والاداه دي مهمه جدا عشان بتمرن العضلات بزوايا مختلفه مش سهل نجيبها بتمرينات العقله والمتوازي العاديين، وبتشتغل على الاستابلايزر ماسلز او العضلات الصغيره اللي بتبقى حوالين المفاصل، فده بيقوي عضلاتنا جدا وبيقلل خطر تعرضنا للاصابه. اول اوبشن هو حلق الجمباز، وده بيبقى عباره عن حلقين خشب معاهم حزامين بتعلقهم على العقله او اي حاجه عاليه وتتمرن عليهم. تاني اوبشن هو التي ار اكس المنزلي، وده ممتاز وتكلفته قليله جدا، وانا عامل فيديو بيشرح ازاي تعمله بنفسك، هسيب لكم لينك الفيديو ده في الديسكربشن. رابع اداه هنستعملها وهي الارض، موجوده عند اي حد، مش هتكلفك اي حاجه وتقدر تعمل عليها تمرينات كتير جدا. دي كانت الادوات الاساسيه اللي هتحتاجها تكون في بيتك. عرفتكم ايه الادوات اللي ممكن تشتروها وايه الحاجات البديل ليها اللي ممكن تستعملها اللي مش هتكلفك حاجه خالص. تقدر تبدا بالحاجات اللي مش مكلفه لو انت ما عندكش بادجت دلوقتي، ومع الوقت تشتري اداه تستثمرها، لان ده استثمار كويس جدا. تشتريها مره واحده هتفضل معاك طول حياتك. دلوقتي بقى خليني اكلمك عن الادوات اللي ممكن تستعملها في البيت لكن هي مش اساسيه. اول اداه اختياريه هي استك المقاومه. استك او حبل المقاومه بتستعمله عشان يسهل عليك التمرينات، فمثلا لو عايز تتمرن عقله لكن انت لسه ما بتقدرش تعملها، تقدر ان انت تعلق استك مقاومه على العقله. ده هيخفف من حمل جسمك، فهيخلي عضلاتك تقدر تشيلك بسهوله. فالاداه دي مهمه جدا ولازم في وقت معين تجيبها. وفي نوع تاني من استك المقاومه بنستعمله في التسخين، ده انا لازم بستخدمه في تسخيني كل يوم. تاني اداه هي الحبل. الحبل اداه سهل جدا تعمل بيها كارديو، مش بياخد مساحه، تقدر تستعمله في البيت بسهوله. تالت اداه هي اليوجا مات. اليوجا مات هي اداه بالنسبه لي لاكشري شويه، مش حاجه اساسيه، بس انا بستعملها واحطها في اوضتي عشان تديني شويه مود ان انا في مكان تمرين مش في اوضتي العاديه. رابع اداه هو المتوازي الارضي. المتوازي الارضي اداه ممكن نستعملها في ان احنا نعمل حركات في الكاليستانكس زي السات زي البلانش، وممكن نعمل بيها بوش ابس. كده عرفنا كل الادوات اللي احنا محتاجينها عشان نتمرن في البيت، في منها الاساسي وفي منها غير الاساسي. انصحك لو انت لسه بتبدا، وخصوصا لو انت لسه مراهق لسه معكش بادجت ان انت تشتري حاجات، ان انت تبدا بعقله الباب، دي سعرها هيكون رخيص جدا، وان انت يبقى عندك كرسيين قد بعض تتمرن عليهم، وتعمل التي ار اكس في الفيديو اللي انا قلت عليه. دي هتبقى بدايه غير مكلفه تماما وهتوصلك لنتيجه كويسه جدا. وانا فضلت اتمرن بالطريقه دي لفتره كبيره، واقدر اقول لك ان مفيش فرق كبير بينها وبين ان انت يبقى عندك اداه مشتريها. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، اشوفكم في فيديو جديد خلال ايام، استنوني، مع السلامه.